بسم الله الرحمن الرحيم. البارحة نومي على الكوع تغميض، رواب عن بالقلب كثرة شطنها، رواب عن ترد على ضامري فيض، شي صدير وشي تغرس طعنها، ضاقت بي الافاق من زايد الغيظ، قزيت من هم بروحي شحنها، سبة الهود في ضميري مناقيض، يوم قلت قال طابت قام ينزف درنها، إن جيت بجلس صاب جسمي شواضيض، روحي تقل سم الافاعي مكانها، ما هو على شوف البنية الغواضيض، نقل العيون اللي شكع قام منها، شفت الرسوم وزادت الهم تحريض، تلك الديار وين حي سكنها، وين الجموع اللي تدق المباغيض، ناس انفنت ما غير باقي وطنها، وين أهل الطاولة ابعاد المراكيض، نزل بها حي وقفض عنها، شفت العدود ومنزل الربع بالقيض، من بعدهم ما في حي قطنها، متفارزين البير والجم يغيض، أحد ورد وحد الروي راح منها، واليلاح براق مزون المنافيض، من كان عنده زود حله خزنها، شدوا ومدوا وقوض المال تقويض، يبون دار جاهم العلم عنها، العشب زامي ما حصل له عواريض، والسيل باقي ناقع في حقنها، مروضين الخير والجيش ترويض، من هازهم مفلس له الويل منها، يا عافره يفرعا بلق البيض، في الرئيس تلبس بالمعارك كفنها، في الرئيس تلبس بالمعارك كفنها. الشاعر والراوي سعود بن فيدع الجعفري العنزي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.